مسألة ليلة النصف من شعبان كما تعلم يمكن الحديث عنها بإجمال من طرائق عدة. أما فضل قيام تلك الليلة فلم يرد فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء يثبت يحتج به من يقول به. وأما فضل تلك الليلة فقد دلت بعض الآثار كحديث أبي ثعلبة عند الطبراني، وحديث معاذ رضي الله تعالى عنه عند ابن حبان، وغير ذلك من الأحاديث التي قال بعض أهل الحديث أن طرائقها يشد بعضها بعضا. وممن حكم بصحة هذه الأحاديث العلامة الألباني رحمه الله، وإن كان خالفه من هو في منزلته في ذلك العلم، لكن كثرة الشواهد وما ورد عن السلف في قضية ليلة النصف من شعبان يقوي القول بصحة الحديثين، والعلم عند الله. أما دخول المشاحن فالسؤال أولا: من هو المشاحن؟ المشاحن من يعادي ويبغض ويحمل الحقد في قلبه، خاصة فيما يتعلق بطرائق الكسب، هذا هو المشاحن. والجامع بينه وبين المشرك في الحديث أن الشرك كما تعلم يحبط العمل كله، وكذلك العداوة والبغضاء وإن كانت لا تحبط العمل كله ولا تذهب الدين من أصله لكنها تضره. قال عليه الصلاة والسلام: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين فهي الحالقة. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فلو جمعت هذا الحديث مع ما دل عليه القرآن والسنة إجماعا على أن الشرك يحبط العمل ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون، علمت لأي شيء جاء في الحديث يطلع الله على عباده ليلة النصف من شعبان فيغفر لكل أحد إلا لمشرك أو مشاحن. فالجامع ما بين صاحب الشحناء وما بين الإشراك قضية أصل إحباط العمل، فالشرك يحبطه بالكلية والشحناء تذهب كثيرا من بركته وأثره، كما دل عليه قول نبينا عليه السلام: دب إليكم داء الأمم قبلكم. يبقى السؤال: من كانت له خصومة في المحاكم، أي عرض دعوى في المحاكم لخصم له، هل يدخل في هذا؟ الصواب أنه لا يدخل، لأن التحاكم إنما يراد به إظهار حق وإبطال باطل، ولا يلزم منه أن يكون هناك بغضاء أو حقد. والدليل عليه أن علي بن أبي طالب وجعفر بن أبي طالب وزيد بن حارثة رضي الله عنهم أجمعين اختصموا في ابنة حمزة أيهم أحق بها، ورفعوا أمرهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقضى صلى الله عليه وسلم بينهم لمن كانت خالتها تحته. والمراد من هذا أن رفع هؤلاء قضيتهم إلى النبي عليه الصلاة والسلام معلوم المحبة والمودة والإجلال الذي كان بينهم، فجعفر أخو علي وزيد مولاهم، وقد قال صلى الله عليه وسلم لزيد: أنت أخونا ومولانا، وقال لعلي: أنت مني وأنا منك، وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي. فهذا الترافع لا يلزم منه البغضاء والحسد والحقد والمعاداة، فشتان بين هذا وهذا. فمن حق الإنسان أن يرفع قضية في المحكمة ليرى، فربما هو يسعى بشيء ليس له فيفصل القاضي بينهما، والمراد ليس هذا من متعلقات الشحناء، لكن الحقد عياذا بالله، لأنه ورد في الحديث من طريق عند الطبراني من حديث أبي ثعلبة رضي الله عنه وأرضاه نص الحديث: ويدع أهل الحقد حتى يدعوه، ويدعو أهل الحقد وحقدهم حتى يدعوه. فالمؤمن يخلص قلبه من الحقد، من الحسد، من البغضاء، من الشحناء لإخوانه المؤمنين. نسأل الله أن يغفر لنا ولكم.